تعالوا نشوفكم ال Super Bowl موجود هنا بال downtown مالت اريزونا بالفندق. قاعدين هسه راح نطب من ال security، باب ال security اللي قدام، وهاي نمشي، لازم حسب القواعد ولازم يكون عندك badge. يلا نقدر نطب لي هناك. نمشي شوية شوية لأن الناس تتعدى وتتعبر، وعلى كيفنا نمشي. وقفنا ال security عشان يحكوا ويانا، نفرجي الهوية مالتنا مالت الطبة. براها وين نروح؟ لل K9، تفتيش السيارات. شايفين السيارة قدام شلون قاعدة تتفتش؟ هسه أنا سيارتي راح تتفتش نفس الاشي. ها قاعد راح يجون، هاي هم اجوا علي عشان يفتشوني، وهاي خلصنا تفتيش. راح نطب من البوابة اللي قدام. نمشي شوية شوية وبحذر لأنه لازم نفرجي ال badge مرة ثانية للشرطي الثاني، وعلى كيفنا، وراح يقول لنا وين راح نوقف، بأي مكان نوقف. ممنوع أي واحد طبعا يقدر يطب لهاي الشغلات إلا يكون عندك security، يعني ال badge مالتهم. يلا راح نرجع مرة ثانية ونطب من نفس البوابة الثالثة، وهنا راح نطب بالتفتيش الثالث. خلصنا ثلاث تفتيشات لهسه مالت السيارات. راح يطببنا مرة ثانية، وهاي قاعد نطب مرة ثانية. يلا خلصوني، مشوا. قاعد نستنى شوية شوية عشان نطب مرة ثانية. راح يحكي ويانا، راح يقول لنا وين رايحين وين راح تصفون. لازم نوقف ونحكي وياه، وهاي ونطب. هذا خلصنا هيك ثلاث تفتيشات. يعني باوع ايش قد التدقيق عليك وش قد لازم تكون انت حريص. هاي المنطقة طبعا كلها سيارات شرطة بكل مكان حاليا، شرطة بكل مكان، يعني درجة ال security كلش هاي. هسه راح نطب شوية شوية، نمشي هنا المنطقة خطر. راح نزلت هنا من السيارة عشان اصور. هاي طبعا البوابات هذني، وشلون السيارات تطب، لازم تتفتش من هذين البوابات. هاي سيارة ال K9 موجودة، ال officer موجودين هنا، ال officer ية كليتهم موجودين. وهاي المكان كلش خطر درجة مو طبيعية، يعني تشدد الأمان فيه، وحلو انه بيكون هيجي. هاي وهذا الفندق اللي قدامنا هم اللي قاعدين بيه، وهذول ال security مرة ثانية. هاي هاي نقول لهم، وهيج قاعد نمشي شوية شوية. هاي هيجي راح نطب للفندق. الفندق اللي قاعدين بيه التيمات مالت ال Super Bowl موجودين. هذول K9، لازم تفتيش مرة ثانية بال K9. احنا نسلم عليهم ونقول لهم هاي هاي. هنا طابة ناس طالعة من الهوتيل، ونمشي هيجي. وهذا الهوتيل ساكن بيك طبعا كله ملغم شرطة درجة مو طبيعية. يلا بنشوفكم بالجزء الثاني.